بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا وجعلته سهلا، وأنت الذي تجعل الصعب إن شئت سهلا. هنتعلم النهاردة إن شاء الله شمعة جديدة على شكل الضمنة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. نختار أي شكل كده ونعمل عليه شمعة إن شاء الله. بصوا يا جماعة، أول حاجة أنا بحضر القالب بتاعي الاسطمبة، وببدأ أجيب الألوان. طبعا هنستخدم لونين بس، اللي هو اللون الابيض بالبودر بتاعه اهو، واللون الاسود. مش هستخدم غير اللونين دول. طبعا هنحط زي ما اتفقنا، بنحط يا دوبك على الطرف هنا، بالطرف بتاع الخله ده بنحط كده، ونبدا نحط اللون اللي احنا عايزينه. يا دوبك حاجه بسيطه قوي. وكذلك في الابيض برضو بحط حاجه بسيطه كده على الشمع بتاعي، وبحط الاتنين على النار كده ياخدوا وقتهم. اول حاجه بعملها لما يسيح معايا الشمع، بحط في القالب بالشكل ده. بحطش كتير، بحط حاجه بسيطه كده. جميل. المهم ان هي بعد ما بتنشف معايا، هنسيبها تنشف كده براحتها. بعد ما بتنشف معايا بتطلع لي جزء زي ده كده، بقوم اخده وابدا ان انا اشكل منه قطعه. بس هو لسه طري، يعني مش خليه ينشف خالص عشان ما يبهدلش معايا. ببدا ان انا اخد منه جزء كده، شريحه كده. انا مجهز دي عشان ما ناخدش وقت كبير معاكم في الفيديو كده. وببدا اقيس عليها كده المقاس بتاعي. ببدا اخد علامه اهي من هنا، كل ده وهي طريه يا جماعه، مش وهي ناشفه، وهي طريه كده. باخد مقاس كده اهو، قبل ما تنشف معايا، وبحطها كده في النص بالظبط. دي بتبقى اول حاجه انا عملتها. تمام. وبجيب اي شكل عندي يعمل لي دوائر صغيره، اي شكل. ببدا ان انا اعمل كده، يطلع لي دايره اهي كده، دايره. مثلا احنا هنعمل اللي هو 2 و2، يعني انا مش عارف اسمها ايه صراحه في الضمنه، بس هنعمل الشكل اللي هو يدينا 2 و2 بالشكل ده. وابدا احط اول واحده اهي كده، نفس الرسمه بتاعه الضمنه بالظبط، والتانيه اهي كذلك الوضع على الجنب التاني كده. معرفش بتبقى كده ولا تقريبا العكس كده. بالشكل ده قدرت ان انا اعمل اول خطوه. بعدها الشمع بتاعي بيكون الابيض اهو اتساح معايا وبقى تمام. ببدا ان انا اصبه بالشكل ده. بس الشمع يا جماعه مبقاش مخليه سخن قوي، يعني يا دوبك اقل من درجه الصب كمان، يعني اقل من 70، بحيث ان هو ما يسيحش الشمع اللي جوه بالشكل ده. وهسيبه ينشف براحته.
طبعا في التوقيت ده انا طبعا عشان ما اخدش وقت معاكم كتير في الفيديو، فبكون انا مجهز شغل تاني، فبيطلع معايا الشكل عامل كده. بعد ما تنشف يطلع معايا الشكل ده جميل زي ما انتم شايفينه كده. بقوم جايب الخله بتاعتي زي ما اتفقنا. انا بقى عايز مثلا ممكن ان انا يعني اخلي مثلا شكل تاني، يكون واحد هنا وواحد هنا في النص بالظبط. ففي الحاله دي ممكن ان انا اطلع 2 فتيل لو انا محتاج. لو انا عايز احط 2 فتيل هنا يعني اخلي الشمعه تبقى كده معايا ينفع. طب لو انا مش عايز كده، عايز اوقفها، فبقوم خارم كده اهو لغايه برضو زي ما اتفقنا قبل الاخر، يعني صبعي كده بيحس اذا كانت وصلت للاخر ولا اهي. اهو مطلع تاني كده، وابدا ان انا اجيب فتيل يكون اوسع من الخرم اللي انا عملته اهو. واهو اشتغل كده الشكل ده اهي، واحطها كده وهجيب الولاعه ونشوفها مع بعض. يبقى ده شكلها يا جماعه في الاخر بالظبط كده. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الحلقه، واتمنى لكم ان شاء الله التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.